OK la famille، نبداو ندويو على البرة ديال الطوموبيل، يعني l'extérieur ديال الطوموبيل. اول حاجة بعدا غندويو على ال télécommande، يعني كتكون عندك جوج، كتكون عندك وحده كحلة وكتكون عندك وحده بيضاء. هنايا عندك باش كتحل، باش كتسد، وهنا عندك ديال الضوء، وهنا باش كتحل ال coffre. يعني باش تجي تشوف هنايا الحاجة اللي داروا جديده، ما بين الفرق ما بين ال Clio قديمة وال Clio جديده. عندك هنايا في ال capot، الا شتي هنا غنبعد من بعيد، عندك بحال واحد الشقة دايزه من هنا، واحد الشقة دايزه من هنا، يعني واحد الشكل اللي داروه شوية يعني زايد على la Clio الاخرى. وعاد عندك هنايا هاد اللعيبات ديال l'inox اللي كاينين هنايا، يعني كل بالسميه ديال رونو تي هنايا. هنايا عندنا هادو ديال الضباوه، وهنا عندك l'ascenseur، يعني اللي كيدير لك l'alarme باش كتكون قدام شي حاجه، يعني باش كيسيني لك. عندك حتى هنايا، عندك هنايا وعندك هنايا. OK، حاجة اخرى عاوتاني هما les phares. هنا جينا نشعلوها، يعني دايزين فيها هاد les phares هنايا LED، نعاود نشعلوها كاملة. دايزين هنايا على شكل ديال ال C، يعني بحال la Mégane جديدة وبحال la Captur جديده. يعني كاين واحد الفرق، كاين الفرق بزاف ما بين هاد ال Clio هادي وال Clio 5 وما بين ال Clio 4. المهم هاد ال Clio اللي خديت انا يعني عندها الرويد عادي، الرويد ديال 16 و jointes، يعني عادي ناعس jointes ديال 16. من بعد عندها هاد la bande هادي اللي دارو هنايا ديال la bande اللي كاينه لتحت، وكاينه مكتوبة فيها la Clio، هنايا مكتوبة فيها Clio اللي ما كايناش في الموديل ديال 2020. نزيدو عاوتاني شنو عندنا عاوتاني؟ الفرق اللي كاين، الفرق عاوتاني عندنا في ال coffre بلاصة ما عندك ال bouton هنايا، هنا حيدوه وداروا. عندنا هنا la télécaméra، يعني عندنا هنا واحد الكاميرا صغيرة اللي كتسمح لك على انك باش تشوف اللور الا كنتي داير ال marche arrière، باش دير parking ديالك بسهوله. من بعد عندنا هنايا عندنا واحد ال bouton هنايا اللي ما عرفتش واش يبان، ما غاديش يبان واقيلا، اللي كتوريك عليه باش كتحل لك ال coffre. OK، المشكل الاخوان ديال يعني المشكل بالنسبة لي انا ما كنتش عارفه، وما كنتش عارفه في الاول، ولكن في الاخر قبلت عليه. هو عندك ال coffre صغير. علاش عندك ال coffre صغير؟ غادي ندويو على هذه القضية هذه. المهم ما عليناش، ال coffre يعني بقى تقريبا هو ديال ال Clio، غير هذا صغير. المهم الحاجة الوحدة اخرى اللي عندنا الاخوان هي هذه القبضة هذه اللي عندنا هنا الفوق، هذه ما كانش في la Clio، يعني هذه كتعاونك على انك باش تقدر تسد ال coffre بلا ما تبقى تطول يديك لهنايا باش تسدو، فكتمشي غير لهاد البلاصة هذه كتسدو بكل سهوله، يعني ما عندك فيه حتى شي مشكل من هنايا. هذه حاجة حتى هي لي excellente اللي تزادت هنايا زوينة. ومن بعد عندك les feux rouges مفروقين، يعني عندك هنا النص هنايا والنص ها هو في ال coffre. انت شتو هاد les feux rouges اللي جداد في la Clio، يعني بصراحة زوينين بزاف. انت ملي كتعطي الضوء، المهم الضوء ما غاديش يبان مزيان، غيقدر يبان بالليل، ولكن ها هو غادي نشعلوه ونطفيوه. المهم الاخوان ديما حنا كندويو على la Clio hybride، يعني كندويو دابا على ال Clio hybride اللي بزاف ديال الناس بغاو يعرفوا المعلومات عليها. حنا دابا كندويو على l'extérieur، يعني كندويو على البرة ديال الطوموبيل كيفاش داير وشنو الخصائص اللي تزادوا جداد في البرة ديال الطوموبيل. À part عاوتاني عندك هنا les rétroviseurs بالعلامة ديال ال signal، يعني فيهم ملي كدير ال signal كيتشعلوا، يعني هادي حويجات هما اللي زوينين. الخاصية واحدة اخرى اللي تزادت الاخوان شنو هي؟ هي بال télécommande، يعني ما كتحتاج تحل ولا تسد، يعني هاي la télécommande كتقرب، يعني تكون في جيبك تقرب كتحل الطوموبيل، يعني غتبعد عليها، تبعد عليها هي تسد الطوموبيل، تعاود تقرب ليها كتحل الطوموبيل. يعني هذا يقدر يكون عندك غير في الجيب ديالك، ما تحتاجش كاع تحل الطوموبيل ولا تسدها، يبقى في الجيب ديالك كتسد وتحل بوحدها. وعاد الحاجة اخرى اللي غيسول عليها بزاف د الناس، يعني تقادت لي هاد الحجرة هذيك كيفاش غندير نحل الطوموبيل. عندنا هنايا في التحت ديال، الا شفتو هنايا عندها واحد التقيبه هنايا، وهنا في ال télécommande ديالك كتحلها من هنايا، كتلقى عندك الساروت اللي كتحل به الطوموبيل من هاد التقيبه هذه اللي هنايا لتحت، في حالة ما تسالتك الحجرة وما كانش عندك الحجرة او ما كانش عندك الساروت ديال ال secours. يعني هذه information اللي خاص يعرفوها الناس. المهم الاخوان، معلومة واحدة اخرى، علاش عندنا ال coffre صغيور في la Clio 5 hybride؟ كندوي على hybride، يعني كندوي على الطوموبيل اللي فيها الخاصية ديال الضوء و essence. علاش عندك ال coffre صغير؟ حيت الاخوان عندك واحد ال batterie هنايا énorme، يعني عندك واحد ال batterie كبير هنايا لتحت شاد لك ما بين من ال coffre حتى ال coussin هنايا اللي كيكونوا اللورانيين، حتى الكوسانات اللورانيين. حيت ملي غندخلوا دابا نشوفوا الطوموبيل ان شاء الله من الداخل، سدوا ال coffre ديالنا. ملي غندخلو نشوفو الطوموبيل ديالنا من الداخل غنلقاو باللي واحد شوية بحال الطوموبيل مجموعة من الداخل، يعني ماشي بحال la Clio 5 اللي كانت شوية لا، ماشي بحال la Clio 4 اللي كانت محلوله، هذه مجموعة شوية من الداخل. OK la famille، هذا نمشيو دابا ندخلو نشوفو اللور ديال الطوموبيل. يعني هنا في اللور ديال الطوموبيل كما قلنا ال batterie شد لنا حتى لتحت ديال الكوسانات اللورانيين وشد لنا ال coffre. المهم هنا ما كاينش واحد الفرق كبير ما بين la Clio 4 la Clio 5 لداخل، من غير كوسانات اللي واحد شوية sport، واحد شوية مجموعين شوية، وبهاد décoration اللي عندنا هنايا، و يعني ما كاينش واحد الفرق بزاف بزاف هنايا في اللور، ما كاينش واحد الفرق بزاف ما بين la Clio 4 et la Clio 5 هنايا في اللور. ولكن ملي غنمشيو للقدام كاين فرق بزاف الاخوان. اجي نمشيو ندوزو للقدام ان شاء الله. دابا la famille عندنا هاد ال bouton هذا اللي هنايا اللي عندنا القفل كتحل وتسد. علاش؟ حيت دايرينو للدراري الصغار، à part على انك تسد الطوموبيل من الداخل، يعني كاينه واحد la possibilité على انه يقدر يتحل لك الباب من هنايا. يعني اللي عندك الدراري الصغار دايرين لك هاد ال bouton صغيور هنا باش هما ما يشوفوش، يعني باش كدوزو هنايا، يعني الطوموبيل تقدر تحلها من الداخل او لا كدوزو هنا باش تقدر تسدها من الداخل. يعني انا هاد la partie هادي عندي كنحط فيها البنيته الصغيرة، فمن الاحسن على انني نسد ليها الباب ديالي يبقى مسدود ديما، نقدر نحلو غير انا من برا، هي ما تقدرش تحلو من الداخل. OK، هاد l'information اللي كنت غادي ننسى. دابا ان شاء الله اجي نمشيو ندخلو نشوفو لداخل. OK، اجيو دابا ندويو على هاد l'option هادي اللي كتبان لكم هنايا. كاين الطوموبيل وكيبان لك هنا كاين الخضر قدامي، يعني الخضر كيعني على انك ما كاين، يعني غادي بواحد السرعة اللي هي مزيانه وما كاينش قدامك يعني شي واحد ولا شي حاجة. من بعد une fois كنقرب شوية للطوموبيل، ها انت الطوموبيل اللي قدامي هنايا كيعطيوني هنا باللي راه قدامي واحد الطوموبيل، نتوما اللي شفتو، وكيعطيني واحد اللون اللي صفر. هاد اللون الصفر كيعني على انك في بواحد السرعة متوسطه، يعني ولكن كتقدر تسمح لك على انك تفراني قبل ما توصل ليه. حنا غنديروا واحد l'option اللي حنا غنديروا واحد الحاجة اللي واحد شوية خطيرة، يعني ما كنصحوا بها حتى شي واحد، هو انك ملي كتقرب واحد شوية للطوموبيل، ها انت ملي كتقرب ليها كطلع لك هنايا حمراء، ها انت بدلت بس فرحت بعيد عليها. une fois نقرب نكسير واحد شوية كنقرب كتعطيك حمراء. OK، وحنا دابا هنايا ها انتم ملي كنحيد رجلي على l'accélérateur كطلع لك هنايا charge، يعني ال batterie كيتشارجا. كنعاود نكسيري كنحط رجلي على l'accélérateur كتولي power، غتبان لكم هنايا power فوق، وملي غنحيد رجلي كطلع charge power مرة اخرى، يعني charge كيبقى يتشارجا لك هنايا ال réservoir ديال ال batterie. يعني ها هو تقريبا هنايا تقريبا plein، يعني بقات له واحد الخط. ومني كطلع لك EV يعني راك غادي دابا électrique، يعني راك غادي بالضو، غادي بالضو كتبقى غادي هكا مزيان، ما كاين حتى شي مشكل. وهنايا باش كتجي تاكد كطلع لك هنا la consommation zéro، يعني ما غاديش ما كتكونسوميش هنايا l'essence، يعني consommation zéro هنايا. يعني حاولنا نديروا هاد التجربة هادي في الطريق باش يكون الفيديو يعني كامل مكمول وتلقى جميع les informations، يعني ما تهربك حتى شي حاجة. وما هادي l'option اللي بغينا ندويو عليها. حاجة اخرى عاوتاني الاخوان اللي بغينا ندويو عليها هي يعني الطريق اللي كتكون غادي فيها كيطلع لك هنايا البلاكه اللي عندك في الطريق هذه. يعني مثلا تقدر تكون انت دزتي ما شفتيش البلاكه اللي بالسرعة باش مسموح على انك تمشي في الطريق هذه، كتجي هنايا كتطلع لك هنا، يعني automatiquement une fois كدوز قدام شي بلاكه كتسينيالا عندك هنايا automatiquement باللي في الطريق هذه خصك تمشي بال maximum 70. حاجة اخرى الاخوان، عندك هنايا 7 ديال الشرطات، يعني عندنا 1 2 3 4 5 6 7، عندنا 8 ديال الشرطات الاخوان. سمحوا لي، كل شرطه كتقدر تمشي بها كيلومتر، يعني ملي كتكون مشارجي 8 ديال الشرطات كتقدر تمشي 8 كيلومتر. ملي كتكون مشارجي 7 ديال الشرطات يعني 7 كيلومتر، بحال دابا انا عندي هنا 1 2 3 4 5 6، يعني بهاد la charge هادي نقدر نمشي انايا 6 ديال الكيلومتر، 6 ديال الكيلومتر اللي نقدر نمشي بهاد la charge هادي اللي عندي هنايا.